كيف تقلبوا فرن البيت لتنور وتعملوا اي خبز تبغوه، وكل اللي تحتاجوه حجر بيتزا وفرن مولع. خبز التنور. حنبدا على السريع في خلطه الخميره، مويه، خميره وسكر مع دقيق وملح وزيت زيتون. نخلط المكونات ونكور العجينة كويس وتتخمر لمدة ساعتين، ونقسمها ارباع ونفردها ونخرجها بالشوكة بالطريقة هذه. وعندي حشوه مخده لفيتها بقماشه بيضاء وحطيت عليها العجينة. اهم شيء حجر البيتزا يكون في الفرن ليه ساعة على نار مرة عالية. والعجينه الثانية فردتها وحطيت عليها جبنه وحشيتها كويس وفردتها مرة ثانية، وكذا تكون معنا جاهزة انها تخش الفرن. خبز التنور جاهز معانا، شايفين المنظر؟ شوف كيف من ورا. هذا الخبز العادي. سلام، بسم الله نجربها. الله، احلى فطور والله. شيء يا جماعة ما اقدر اوصف لكم والله، لو اقدر امد يدي بس وتاكلوها. يا ريت حشيناها كلها جبنه. منظر جبنه جوا. مين يحب يغمس التميس في الشاي؟ لو عجبكم الفيديو لا تنسوا تحفظوه عشان ترجعوا له مرة ثانية، ولا تنسوا ال like.